ما في مشكلة. أنا مسوي هذا صوت قط شريت. شلون ياخذ تليفون اقساط بنك؟ اتصالات يقدر. بس اتصالات غالية. بنك فيه؟ يصير؟ بنك ايه سوي سؤال ان بي دي. اذا مشترك ممكن اعطيه. حاجي قبل يشتري بنك هذا طيب. ما يقدر ياخذ من شركة ابل دايركت؟ والله ما ادري. سوي نمبر. اي. سعي موبايل ريت. اريد اخذ ايفون. مال البارحة يصير ابل. والله يريد يشتري صديقي ايفون. انت مو مسوي سؤال ليش ما يسوي هذا؟ اي راح يشتري صديقي ايفون. بس هذا ايفون ماكو خالص. يقول يسوي انت اونلاين. اروح محل كل محلات ما في. سوني ما في. شرف دي جي ما في. كله خالص. هذا بس انا يلزم اكو بس يشوف انت شنو التليفون خالد. حيقبل؟ مو طبيعي. والله ايفون هذا 12 13 برو ماكس. برو شو في داخل يعني ايفون الكاميرا الساوند مالته كل شيء نظام سيستم غير. انا قبل كان عندي كله ايفون. بعدين كان ما عندي فلوس وتليفوني صار خراب. وما يقدر يشتري ايفون لان ايفون غالي. اشتريت هذا هواوي. انا كنت ما يعرف اول مره يستخدم اندرويد سيستم اندرويد. بس ايفون حلو. بس قلت ليش ما يشوف هذا بنك ياخذ 200 درهم 250 300 درهم وعادي يعطي مو. فكر وين يجلس هذا ويسوي هيك؟ لازم علم سيارة موجود عشان قبل ما يقدر. بس هذا بوانا ما يقدر شوف. ليش خرب فيديو؟ ما بيخرب. ما يصير كسر. خلاص انا سكر.